كل شيء جاهز شيف. لك كبه بلبنيه، كوسة بلبن. شوف لي، مو هذا لك المعلم؟ الواحد ياكل باشا وعساكره. لك شيش برك ما في هلكتيني على جيب معك شاورما وهات معك بروستي. لك الله يسامحك يا امي على الجوازه. شكله ضايج وجوعان. جيبوا جيبوا خلينا ندوق اكلاتنا فورا. معلم، شو بدك انت كمان؟ تعال تعال تفضل. انت ما جربت تزرع؟ شو بدي ازرع؟ بطاطا. الشيف وصتنا فيه، غمض عيونك فتحهم بتلاقي الاكل جاهز. إيه، بعد ما غمضت عيوني وفتحتهم إيه، حسيت حالي بحلم، او قلت لحالي يمكن عم باكل مقلب تاني. وبلشت بفتة المكدوس، وكانت انو انو وشامية فيها لمسات سعودية، يعني وشا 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 على طبق سفرجلي. وللمعلومية الشيف ضحى سعودية ونفس الطبخ عندها شي 100%. شو احكي لكم على الكبة المقلية يلي بالفطر والجبنة محشية، ولا التبولة اللي بالاشكال الهندسية. وهلا انتبهوا، لهلا انا عم باكل مقبلات ولسه ما فتت بالوجبات الاساسية. اما الفتوش فهذا اللي بتاكل عليه كل ضرس لون، عرفت علي شلون؟ لان انت اكيد شفت بس ما سمعت بفتة الشيش مع رز، والمتبل والمحمرة اللي بتحسسك بالعز. هلا هدول اللي شفتهم انا مقبلات، ف 50%. قلت رح غمض عيوني لشوف باقي الوجبات الاساسية. بعرفك انك ملاحظ يا عزيزي الملاحظ، فبحب بشرك انه اللبن موزون والكبه طيبة و100%، والانو انو عم تشرشر منها شرشره. هلا الكوسه بلبن بدي اياك تشوف، please ارجوك اعمل معروف. والله وكيلك اللي عم يدوق مو مثل اللي عم يشوف. لان هالاكل ما في المجدره اكله مقدره، لانه كانت عيوني على الموزات بالباميه، مع اني مو من انصار الباميه، بس تفاجات مطعم بيقدم باميه. لا بدك تروق وشكون يا الله ولبت لبه. هلا بعرف اني ما طولت عليك، بس خليني ارجيك الباشا وعساكره. وهون حطيت لكم الباشا وحوطته بعساكره، وحطيت قدامهم سيادة الموزات يلي بتنكه لك اللبن بالذات، وبتعمل بمعدتك انفلاتات، وبتشغل لك يا معلم بقلبك الآهات. اللي ما بيعرف هي الأكلة اسمها الباشا وعساكر، وكبة وشيش برك وموزات مغلية ومزبطة باللبنات. هون عرفت انه مو مقلب، وقلت يا ولد لا عاد بدي البس كفوفي ولا عاد بدي راعي ظروفي. الو، إيه يلا رح اجيب لك شاورما وامشي، بس خليني اسلم على الشيف. شيف، الله يسلم ايديكي، والله انه شيء انو. لكن يا عمي مو كل من صف الصواني صار حلواني. ايوه.